حنا شا قلنا هنا؟ زوج مترات، متر، متر ونص. عندنا هنا متر ونص. متر ونص. هنا زوج مترات درناهم، طويناهم على اثنين ولا على أربعة؟ طويناهم على اثنين. شحال هما les mesures هنا؟ شحال عندنا؟ شحال كان عندنا هنا؟ 2 متر اللي هما زوج مترات، زوج مترات على اثنين، بعد تولي على أربعة. علاش؟ باه نقلعوا لكم منها، نقلعوا لكم هذا الموديل اللي غادي نديرها لكم ما شاء الله، ما تضيعي كتان ما والو، تخرجي لكم وتردي الصدر، تخرجي لكم تخلي بلاصة الصدر، ما نضلوش قال جيبي عروم تاع كتان وتضيعي، ولا رانا نخدموا فيه حاجة ما طيرش. ça y est c'est bon؟ zéro. هاي نديرو هذا هاك ونتشيعو هنا، راكم تشوفوا. هاي طوني شو المتره، طوني المتره، هاري نديها لي. اللي قد تكون هنا عندنا 15 وتكون هنا 15، وهنا تكون واحد 28 27. صحيح؟ شحال درت؟ 15. الله يبارك ما شاء الله. يبارك فيك. شحال درت؟ 15. هاد الخدمة اللي نوريكم فيها تركزوا معايا، خاطر كي تركزي تحسي بلي les mesures راهم هنا، بصح كي تحطي راسك هيا حطيتها راح طاحت لي هنا 15 وهنا 15. حرزوا parce que شحال كاين اللي يغلط، كاين اللي غلط ودار هاك، كاين اللي غلط ودار هاك. زعما نقول لكم كي نبغوا نخدموا، شوفوا عندنا وحده زوج ثلاثة أربعة من جهة la lisière اللي هي اللحمية، عندنا وحدة زوج ثلاثة. عندنا هنا شحال؟ 15. هنا شحال؟ 15. وهنا شحال؟ 15. 15. لهنا شحال؟ صح هنا très bien. شوفي هي من 28 ل 27 29 شغل الكم على حساب الماء. الا كانت بغاتها مهود نقدو نهودو لها. شايله هاد la mesure تقبضوها 28. صاي 28. نعاودو parce que ça y est هنا 15 هنا 15. شنديرو؟ نعدو وحده زوج ثلاثة أربعة اللي هو الكم. نديرو كيما هاك بسم الله ونروحو نقصو طريقة جيدة. ها ولكم هذا هو الكم، بصح ديركم الله يبارك فيك، بصح هذا الكم عنده غاليزاسيون حطوها هنا واحد على جهة. دوك نعاودو نروحو له. عطيني وراها المترا، عطوني المترا. عندنا الا كانت المراة سمينه نديرو لها 12، نديرو لها 12 من و12 من اللي هما 12 من و12 من. الا كانت المراة عندنا petite taille نديرو 10 10، نديرو شحال؟ 10. الا كانت عندنا المراة العريضة شحال نديرو؟ 12 ولا 10. صح. حنا هادي نسقسو الاخت شحال رانا باغي نديرو 12، نديرو 12 اللي هي 12. très bien. نتوما ديرو ب la craie، فهمتو؟ صحيح هذا هو. très bien. شدي معايا هنا ندخلو في ال égalisation. هنا égaliser، شوف parce que عندنا زوج محلولين وواحد مبلع، صنتو لي مليح. هنا كي نبغوا نديرو ال manche نخرجوه اللي قد تاكدوا بلي كاين زوج مبلعين وكاين هنا زوج، وحده محلولة وحده مبلعه، وحده محلولة وحده مبلعه، c'est-à-dire الخدمة راهي غير تجي égalisation، تجي من تاع زوج بحال وحده مبلعه، والخب يجي في المنتصف. صح، لاحظوا مليح باه la robe تخرج لكم مليح. هنا عندنا واحد 3 سنتيم، هنا عندنا واحد 3 سنتيم اللي هي ها هي لا 3 سنتيم باه ما تجيناش الكفة مشوربه. ها غير هنا واحد الحين، ها صحيح صح. نديرو شنو نديرو هنايا؟ تعودنا على هذاك المنتصف باه يقبض لنا القياس تاعنا. صحيح، ها المنتصف. صحيح، مشيت غير واحد à peine هنايا تاع نقزه. صح، عطوني الصدر شيرات، ما خلينيش هكا قلع لكم، خلي وين ولا ولا انا في نفس القياس تاعي. هادو زيادة هما des plis، يروحوا des plis. هنا شهوانه، هنا هذا ال manche يركب هنا. صاي راكم تشوفوا فيه. ها نعاودو نكون، سمحي لي شوف خلي لي هادو هنا، عطيني شوف ندير لكم القياس parce que هذا غادي يروح patron. نديرو 30 اللي تبغيها عريضة ديروها في 35. هذه القياس تاعها قليله قليله، هذه القياس تاعها اللي كانت تخدمي. درتي 12 ديري 30، ديري لا في ال manche، في ال manche سمينه سمينه، لا ديريها سمينه، ديريها سمينه. صح، نديرو لها، نديرو شوف شنو نديرو، نروحو نديرو 32، هاي 32. حنا هذا يروح patron، ما تخافوش. هذا ها شحال قلنا؟ 32. راكم تشوف، هاي شوفوا، ها ولا ال manche، ها ولا ال manche. حنا ما غيرش نقلعو هذا parce que علاه بغا نخرجوه patron. ها هو هذا يولي كيما راه يخرج لنا patron. ال patron تخدموا به نتوما. صحيح، انا وريت لكم الطريقة اللي نخدموا بها، بصح هذا غادي يروح لنا patron. صحيح، ها شنو نديرو هنا؟ ها ال manche، ها ال manche، ال manche نديرو ثاني كيما درنا لهيه، غير واحد à peine تاع واه. هذا شوفوا تبعوا معايا، هذا القياس اللي راه هنا، اللي راه هنا اللي هو 15. شوفي 15 وين طاحت، parce que قبضنا 15 اللي هو 15. نبدو منا، ما نبدوش منا parce que هنا غادي يتبلع. هاي نجيبو هذا القنت مع هذا القنت ونخدمو، نتمشو نكونو déjà خلو هنا 3 صباع، هنا هاما 3 صباع. مين تجو هنا رانا نتمشو ب les épingles، ومن بعد نديرو البرا والخيط حتى نشوفوها بلي راها bien مخدومة شابه، نخيطو. ça y est c'est bon البنات. كي نجو هنا قلت لكم نديرو 3 صباع، هذيك 3 صباع كيما خلينا هنا، كيما خلينا هنا خلوه هنا. هذا يتستف 3 صباع من و3 صباع من، وهي كملت البدعية. صاي بناتي فهمتوا ولا نعاودوا؟ ما كاش مشكل، نعاودوا الشرح ما ندوروش بها. شنو نديرو؟ ال manche يشوف فينا ما يجيش منا. نديرو كيما درنا هنايا، كيما درنا ايه قلت لكم سمعوني. ال manche ها ولا المنتصف تاعه كيما هنا، كيما هنا. تحسوا باللي الخدمة غير اللي ما بغاش تخدم، غير اللي ما بغاش تتعلم، هي واعرة. صح، كي تركزي معاها تجيك ساهله. شوفوا القنت مع القنت ماشي تاع 15، ماشي تاع 15، ماشي تاع 33. عقلو ماشي تاع 15، ماشي ننجمو نديرو منه. عطيني les épingles هاي هكا، يوم ما ديروهاش كيما درتها لكم وحده ما تخرج ما تشورش اليوم. يا تعجبكم انتوما ماذا بكم ما تشوروش. اسمعوني. شحال قالت؟ انا مازال ما قصتش. رانا نتمشوا معاه. عطوني les épingles. شوفي حنا راه قابلنا المنتصف هنا. معليش كل وحده تحط الخدمة تاعها وراني ندور عليكم. شحال قلنا هنا؟ ثلاثة. ديما تنجم تدور ثلاثة. ثلاثة هذوك ثلاثة غادي يقعدوا. هاتي ثلاثة شنديروا لهم؟ نستفوهم. نستفوهم. معليش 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 معليش. علاه قلت التلميذة اللي دارت طابليه ودارتها تستاف وجابتها. طابليه ما جيهاش تستاف. طابليه ماشي robe de soirée ولا حاجة بدعية ولا parce que كاين صوالح اللي ما يجيهم فيهمش هايا لا ها شنديرو؟ نديرو زوج. طاحت لنا زوج. ها هما نعاود لكم منها. طيح خمسة. لا ايه واه خمسة. بصح كاينين عندها لكم شكون شوية عريض ولا ما تحسيش. حنا شن حنا طاحت لنا صاي ما جات تجي يلبسها يلبسها. صح نعاودو منا. شنديرو؟ نعاودو منا. نديرو القنت مع القنت. هاتي راكم تفهموا؟ لا الحمد لله. هي سهلة سهلة. هي c'est difficile الخياطة بصح من تركزي معاها تنجمي تتغلبي على الخياطة تاعك. parce que علاه كي تكوني ما باغيتها خدمي. معليش خطره نضيعو خطره ما نضيعوش خطره منا خطره ونوصلوا للهدف تاعنا اللي هو تكون البدعية واجدة شابه. ونزيدكم حاجة، même راكم تخدموا ب les épingles ولا البرا والخيط غادي توصلوا. parce que علاه نخدموا في الماشينه فدقي وعاودي فدقي وعاودي. مانيش معاكم. سيدي les épaules يركبوا نيشان شايله غير في الكتاف نستف les épaules هنا غير تستاف. عندنا تستاف خمسة بزوج من وزوج من. واه انت وضح لك كيما انا طاحت لي هكا. درنا ثلاثة. ها ثلاثة نوصلوا تما هنا ب les épingles. هاي صاي دروك نهودو مع داك التستاف اللي درناه. ها وحده ها زوج. هاي شحال مدت لنا؟ خمسة. خمسة زوج من وزوج من وحده منتصف. سهلة ولا واعرة؟ معليش يقولي سهلة سهلة يقولي واعرة. لا واعرة parce que خطرتكم الاولى سهلت. واه بصح كي راني معاكم ما تخافوا حتى حاجة. ها بناتي ها بناتي ها بناتي ها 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 بلوزتك الخدمات وتتخيط الدروك شايله تتخيط. نقلبو ونخيطو من parce que عندنا الغدو ما ديروا لا كفه لا والو. ديروش كفه بصح اللي ما فيهاش الغدو ديروا كفه. شوفوا واش ندير. نقفلو. ها عطيني. هاي نبدو بالخياطه باه نبلعو la robe تاعنا اللي هي البدعية. لقيت فيها كمان. تنجمي تخيطيها تلبسيها بيدك. واه ماشي شرط الماشينه. ما تقولش وحده ما عنديش الماشينه ودير السبه ودير ماشينه تنشر تنشر. بصح شايله لا تعرفوا في البداية معليش. ها ال manche ها ال manche ها ولا ستاف هنايا كاع. ها ال manche تاعنا صاي صحيح. هاي هاي تحلت. هاي الله يبارك. هاي يبارك فيكم شي.